السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. نتوما كتشاهدوا في هذا الفيديو هذه. اليوم انا وغيدا خارجين، خلينا السجا هربنا هربنا على السجا. ها هو البرج كي كيبان ما شاء الله جديد. سميتو انا ماشي انا ما عرفتش ما عرفتش لي مجدولين الادريسي ودنيا متازوت وهذاك سميتو تا هو. المهم احنا غاديين دابا شادين الطريق، وخا تعطلنا الصراحة راه تعطل mais المهم حطينا الساجة عند ماما تشد علينا وغاديين. هذا ما كان انتم معنا. عرفتي الزحام واخا زعما الوقيته ها هو داك سميتو عزيز داز رضا راه غادي يبدا صار neuf قال لك tout au fond à gauche. المهم كاين la toilette هنا داكشي الصراحة راه كبيرة فيها بزاف ديال les salles. ماشي بزاف. بسم الله بسم الله ما عرفتش انا غنشوف. مرة الدنيا. المهم خدينا من معاهم هذا قلبوني ما عطاونيش فريت. وهنايا صافي تفرجنا في الفيلم وراجعين في حالاتنا. توحشنا بنتنا الصراحة، رجعنا لها الوقت كامل حنا كنجبدوها مسكينه. الهضرة اللي كتقول لنا داكشي اللي كتقول لنا مسكينه، الله يحفظها يا ربي ويحفظ لكم وليداتكم يا رب، تسهل علينا جميع المسلمين وتشافي لهم مريض وتحفظ لنا والدينا ووليداتنا واي حد عزيز علينا يا ربي. تخلي لكم ما عز عليكم، والله يرحم اللي مات لهم شي حد، الله يرحمهم ويوسع عليهم، والله يجعل البركة في اللي بقى. والحمد لله والشكر لله على كل حال. الواحد فوق شوية مرة ما فيها باس. وهنايا الغد لي مسكينه دينا ديال الجلبه، تلاقات مع البنت بقات تلعب معاها شوية، صافي خليتها تلعب شوية بين ما وصلتنا النوبة ودخلنا. مسكينه ما كانتش عارفه كاع شنو غادي يوقع. يا مسكينه بقات تبكي، مسكينه كتبقى فيا. الله يحفظها ليا يا ربي ويحفظ لكم وليداتكم ويعز عليكم يا ربي. وهنايا دينا هاد التركب العود حيت كنا ما ديناهاش في السيمانة، ولات مسكينه كيعجب تجي هنايا هاد البلاصة هادي. صافي كيعجبنا مسكينه بقات فينا وداكشي، قلنا نجيبوها تخرج تبدل الجو شي شوية. صافي ديناها ركبت شي شوية العود وصافي ارتاحينا حنا. هذا ما كان. الصراحة الدنيا هنا زوينة، كيجيبوا الناس وليداتهم وهذا هما الناس الكبار كيجيو كيركبوا، كيكون بغيتي تدور غير تما، بغيتي يخرجوا كلاك، المهم كل حاجة بثمنها. اغلبية كنديرو حنا الساجه غير هذيك ديال الدورة تما فيها ربع ساعة ب35 درهم، هذيك مزيانه. ايوا تتكبر وداكشي دابا مازال خصهم يشدوها وداكشي، اولا يركب مع شي حد. sinon راه سميتو sinon راه كيقابلوهم مساكن. ايوا صافي كيضربوا بهم ربع ساعة، كتحسب لك ربع ساعة فيها 4 دورات. وهذا ما كان صراحة زوينة. انا مازال ما ركبتش ولكن المهم المهم الانسان كيمشي يبدل الجو. هنا كاين دجاجات وهادوك البط طبعا ايواز ما عرفتش داكشي، كاين الطاووس، كاين هادوك النعيجات. صافي هذا ما كان. كاين بحال في mini ferme صغيرة فيها الماكلة فيها كلشي، فيها اي حاجة كتشهى الواحد، فيها الماكلة، فيها دايرين واحد الكالا وقيله السيمانة الجاية ولا ما عرفت فوقاش للعيالات وقيله 100% femmes من دايرين كالا. المهم انا غير شفتها وصافي. كالا دايرين لها 250 درهم. ايوا هذا ما كان. هنا مشينا قالك راه والو نمشيو نشوفو la piscine، قالك كاين شي piscine في سلا جديدة نسجلو فيه ساجه. ايوا قال لك حنا ساجه غادي نسجلوه في كلشي. قلت لهم ماما نتوما بنت باقا صغيرة. مشينا داكشي اللي قالوا لنا، قالوا لنا باقا صغيرة و5 سنين الفوق. يعني 3 سنين لا، عام ونص لا، البنت باقا صغيرة تدير 5 سنين عاد يسجلوهم. ايوا صافي من بعد ديناها للمول، لعبات في داك البلاصة د المول. في الاخر جينا تعشينا هنايا، كلاتي شوية ما كتبغيش مسكينه تاكل. صافي في الليل طلعت لها السخانه، ضروري ضروري كدير السخانه. هذا ما كاين. صافي تعشينا ومشينا في حالنا نعسو، وهنايا راجعين في حالاتنا صافي باش نمشيو نعسو. ساعة جا دارت السخانه في الليل، صافي كندير لها غير قويلبات، قلت لها قويلب وداكشي. المهم على الاقل بعدا من خرجات وداكشي نسات ديك الجلبه وداكشي، عاوتاني يديها صبحو كيحرقوها، ما قدرتش تحركهم مسكينه. غير الله يسمح لينا منهم والله يسمح لينا من الوالدين، حيت الصراحة صعيبة كتبقاي مقابلاها ومراقبة الحرارة ديالهم في الليل وبزاف د الحوايج، يعني راه صعيبة شوية. الله يرحمنا، الله ما عرفتش نقول. ايوا المهم صافي هذيك، الله يجعلها مغفرة للذنوب والله يصاوب للجميع يا ربي. صافي بقينا مراقبين لها الحرارة في الليل على حساب هذه الجلبه. ساعة بالنهار كانت كتعب داكشي الحمد لله، في الليل يعني مزيان. انا مولفاش كنخرجها الصراحة، الا درت لها الجلبه اول مرة غنخرجها وبان لي بلي زعما احسن من انها تبقى في الدار، باش كتنسى هكا، كتنسى بلي دايرة شي جلبه، دايرة شي حاجة، دايرة ديدي خلاتها هي. ايوا بسك الله يحفظ لكم وليداتكم يا ربي، ويحفظ لي انا بنيتي الله يخليها ليا. ايوا هذا ما كان، نتمنى يعجبكم الفيديو، الى فيديو قادم ان شاء الله. وهاد الجلبه عطلتها ليها، حيتاش عطلتها ليها غير سيمانه بصراحة ماشي بزاف، حيت كانت كنضربها البرد وكانت فيها السخانه وداكشي، و déjà غنديها ليهم ويقول لي فيها السخانه ما غيديروهاش ليها، اللهم انا ما ديتهاش من ديتي راسي. صافي داكشي اللي كان. ومسكينه عاوتاني طلعت لها، يعني مسكينه الله بدات كتصبر من ديك السخانه الاولى، عاودت جات السخانه الثانية. ايوا الحمد لله الشكر لله، هادشي اللي عطا الله وثق كيخلاوها. وهذا ما كان وصافي.